اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. عاملين ايه يا حبايب القلب؟ وحشتوني من الفيديو. الطاجن ده بقى للمزاج العالي، يعني بأمانة والله العظيم بجد طاجن بطاطس بالكفتة للمزاج العالي بقى بجد. طاجن الخلطة بتاعته سحرية بجد، طعم مش عايزة اقولكوا عليه، فظيع بجد، حلو قوي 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 بجد. الطاجن حلو قوي بجد، الخلطة سحرية. هتشوفوها لأول مرة ان شاء الله عندنا وبس. مطبخ ام سفيان بيطلع الحلويات، وبصوا يعني على التكات والحلويات، الجمال عدى الكلام. بصوا شايفين الجمال، خلطة سحرية يا اخواتي عندنا وبس لأول مرة. تعالي بقى اقول لكم عملت الطاجن التحفة اللي يفتح النفس ده مع بعض ازاي. جبت بولة، كان عندي نص كيلو من اللحمة مليانة نسبة دهون، لحمة دسمة يعني علشان بقى ايه الكفتة وكده. جبت بولة حطيت فيها اللحمة، نزلت عليهم بصلتين مبشورين، عود من الكزبرة متقطع، نزلت عليهم بتوابل كفتة 7 بهارات، حبة رشة من الملح رشة من الملح ورشة من الفلفل. ودخلت بقى المكونات دي كلها مع بعضها في الكفتة، وما شلتش ما عصرتش البصل، يعني بعد ما بشرته سبته بالمية بتاعته ودخلت بقى اللحمة مع البصل مع كل المكونات اللي احنا ضفناها مع بعضها، وصبعتها بقى وطلعت بالجمال اللي انتوا شايفينه ده. الخلطة بقى خلطة البطاطس، جبت الطاجن التحفة اللي معانا ده. حط بقى في الطاجن 3-4 بطاطسيات كده مكعبات، طماطميتين مكعبات، جزرايه مبشوره، فلفلتين مكعبات، وقرن شطه عشان يبقى صبيط. التوابل بتاعتنا بقى معلقه من الملح، معلقه من الفلفل، معلقه من 7 بهارات، ولو موجوده عندك توابل كفته ضيفيها، مش موجود مفيش اي مشكله بقى على وش الطاجن اعملي بيه. ودلوقتي بقى لو المكونات دي كلها معلقتين من الصلصه بالشكل اللي انتوا شايفينه، وضيفي عليهم معلقتين من الصلصه مع ربع كوبايه ميه، ومعلقه من رشه ملح صغيره، رشه سكر، رشه كزبره، وانزلي بقى على الخلطه الجباره على الكفته بقى، على بصوا الطاجن العظم. وضفت بقى الحاجات اللي كوبايه الصلصه اللي انا قلت لكم عليها، وغطيت الطاجن بورق فويل. بصوا الجمال، بصوا الجمال، شايفين الدلع في جمال كده بجد. الكفته هشه كده وطعمها حلو قوي بجد. كانت طبق كفته بالبطاطس والله العظيم عظمه. ما تنسوش اللايك والشير وتفعلوا الجرس يا حبايب القلب. وعملت بقى سلطه طحينه وسلطه خضراء، وعملت رز بشعريه ممكن تتاكل بعيش. واهم حاجه بقى يا حبايب قلبي، ما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات. يا رب تكون فيديوهاتي تقدروا اللي انتوا تستفادوا منها. ما تنسوش بقى تصلوا على النبي في الكومنتات، وما تنسوش اللايك. بحبكم في الله يا احلى متابعين في الدنيا. بصوا الجمال، شايفين الدلع بجد، شايفين الحلاوة والله العظيم. بصوا كان بجد حلوة قوي. عايزاكم تجربوها وتقولي لي رأيكم. ربنا يصلح ما بين ايديكم يا حبايبي.